السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم معايا في الفيديو ديال اليوم. قبل ما نبدا معكم الفيديو كنبغي نبارك لكم عواشركم كاملين وحده بوحده، وكنبغي نشكر اي بنت خدات من الوقت ديالها ودخلت تفرج في الفيديو ديالي. كنتمنى انكم تدعموا القناه ديالي. كيف ما كتشوفوا قناه للاسف قديمه ولكن ما فيهاش تفاعل بزاف، الشيء اللي كيخليني حتى انايا ما نبقاش ما كيبقاش عندي داك الحماس ديما باش انك تبقاي تعطي اكثر واكثر. سينو اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد لا فيديو اللي عزيزه عندي واللي حضرتها لكم بحب، واللي عندها علاقه بمشروع ديالي الجديد اللي قريب ان شاء الله غادي نشاركه معكم. لا فيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم مجموعه ديال الالوان اللي تقدروا تخيطوهم ولا توجدوهم ولا تلبسوهم حتى في اللباس ديالكم، لي شوميز ولا كلشي. تقدروا ديروهم لكم قفطان ولا جلابه ولا قميص ولا شنو ما كان، وغادي تختاروا الالوان اللي كيجيو مع اللون ديال البشره ديالكم. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نختصر لكم في اللون ديال البشره البيضاء والبشره السمراء وحتى الحنطيه بلوتو اللي كتلبسوا السمراء غالبا ماشي ديما تقدر تلبسوا حتى الحنطيه كتكون ما بيناتهم بجوج. تقدر تلبس الحوايج اللي كتلبسهم البشره البيضاء وتقدر تلبس الحويجات اللي كتلبسهم البشره السمراء. الوغ ما نطولش عليكم الناس بزاف بالهضره. ما ننساش نفكركم لاول مره كتشوفوا القناه ديالي كنتمنى انك تشتركي معايا في القناه بالضغط على زر الاحمر اللي كاين اسفل الفيديو اللي غادي نخليه لكم هنايا، وتفعلوا ضروري الناس ما تفعلوا الجرس باش هكا فين نملوا فيديو جديد ان شاء الله توصلوا نتوما الاولين بالنوتيفيكاسيون ديالو قبل ما يطلع لكم في لاكاي ديال اليوتيوب. والبنات اللي عندي في لاشين كنتمنى انكم تحيدوا داك الجرس تعاودوا تفعلوه، حقاش ابارامون مؤخرا كاين بروبليم في يوتيوب داكشي علاش. يلا ما نطولش عليكم الناس بزاف، نخليكم مع لا فيديو. الوغ البنات بالنسبه لاول لون غادي نشوفوه اليوم هو هاد بلو سيال اولا الشويبي اللي كيجي اللون ديالو غزال بزاف. بالنسبه للنوعيه ديال الثوب اللي كنشارك معكم هنايا هذا الثوب فالنتينو. كيف ما كنعرفوا فالنتينو كيجي زوين في جلابه، كيجي جلابه شويه كلاس، كيجي منخوي و كيجي حتى في القفطان ولا التكشيطه اللي درنا ليه دوبلور من التحت. الوغ كيف ما قلت لكم هاد الثوب كيجي زوين بزاف، كيجي مع جميع انواع البشره كيلكو سوا السمراء اولا البشره البيضاء. كيف ما كتشوفوا كيجي ستيل ديالو زوين. ميم انا دابا ايديا كيبانوا لكم باللي سمارو مؤخرا دابا مع البحر ومع الصوغان راكم عارفين الايدين كيسمروا شويه كيكحالوا. كيما قلت لكم هذا الستيل ديال الثوب كيجي مع البشره السمراء ومع البشره البيضاء. كيمكن لكم تخيطوه بعده الوان، يقدروا تخدموه بلو غري كيجي زوين الا كان بالغري ويكون منبت حتى بالعقيق وفيه رشيمات ولا طريزات بالغري. يمكن لكم تخدموه حتى بالبلون كاسي، يمكن لكم تخدموه بالغوز. بالنسبه للناس اللي شويه كيزعموا في الالوان، بالنسبه لي انا ما كنفضلش هاد جوج الوان مع بعضياتهم في مره. كما يمكن لكم تخدموه بالمارون كيجي غزال بزاف وكيجي انيق. الوغ هادشي اللي كان بالنسبه الاول ثوب معنا اليوم. دابا غادي ندوزو باش نشوفوا الثوب الثاني ان شاء الله. بالنسبه لثاني ثوب معنا اليوم هو هاد الصفيفر اللي غزال البنات، غزال بزاف. عارفين باللي كاملين الصفر هاد العام هو لا طوندونس هاد العام، كيجي زوين بزاف، كيجي تري كلاس ولون مبرد وصيفي. دائما في نفس الثوب فالنتينو. كيف ما كتشوفوا هاد الصفر كيجي مع البشره البيضاء بزاف والبشره السمراء كيجي معها شويه، المهم على حسب تداخل الالوان اللي كيدخلوا معاه في الخياطه. كيجي ستيل ديالو حتى هو زوين بزاف. هاد الاصفر بناني يمكن لكم تخدموه بالخزي، كما يمكن لكم تخدموه بالمارون، كما يمكن لكم تخدموه بالغوز. الغوز فيوشيا كيجي كيحمق البنات. اذا لقيت صور نقدر نحطهم لكم هنايا في شي بلاصه في الجانب ديال الفيديو باش تاخذوا فكره على الالوان اللي يقدر لكم تخدموا معاهم. كيجي زوين بزاف البنات. هذا الصفر كيف ما قلت لكم كيجي مع البشره البيضاء وكيجي حتى مع البشره السمراء. الوغ البنات ثالث ثوب عندنا اليوم هو هاد الثوب لورانج اللي اللون ديالو حتى هو كيحمق، كيجي زوين بزاف. كما قلت لكم توجور سي ساتان فالنتينو، كيجي حتى هو غزال بزاف جليبه، كيجي الكولور ديالو كيحمق وحتى هو طوندونس بزاف هاد العام. كيف ما كتشوفوا هاد الكولور هادي كتجي حتى هي مع السمرات ومع البيضات على حسب تداخل الالوان اللي كيكونوا فيها، ولكن من الافضل هاد اللون كتجي بنسبه 70% مع البنات اللي عندهم البشره بيضاء. هاد اللون البنات نقدروا نخدموه بلو مارون، نقدروا نخدموه بالزيتي، نقدروا نخدموه بالزيتي لو فير ميليتير، نقدروا نخدموه بالصفيفر اولا تقدروا تخدموه اللون في اللون. كيجي تري كلاس وكنصحكم بزاف بهذا اللوين. كيف ما كتشوفوا راه كيجي ستيل ديالو غزال بزاف وكيحمق.
بالنسبه لرابع ثوب عندنا اليوم هو هاد لو روز سومون ولا كيف ما كيقولوا له البعض الكولور غريبي. مهم هاد اللون حتى هو كيجي زوين بزاف، كيجي انيق بزاف. هاد اللون انا كنفضلو 100% مع البشره البيضاء. البشره السمراء ما كيعطيهاش حقها، ما كيبرزش ليها الملامح ولا الجمال ديالها. بالنسبه لي انايا النصيحه اللي نقدر نعطي للبنات لذوات البشره السمراء، كنهضر لكم على البشره السمراء ماشي الحنطيه. الحنطيه كتكون عندها فونتاج انها تقدر تلبس الالوان اللي ما كيقدوش يلبسوا البشره السمراء، وتقدر تلبس الالوان اللي ما كيقدوش يلبسوهم حتى البشره البيضاء. كيف ما قلت لكم هذا اللون يمكن لكم تلبسوه جميع انواع البشره، ولكن من افضل البشره البيضاء بنسبه 100%. البشره السمراء المهم على حسب كل واحد ولوغو ديالو. بيان سور البنات انا كنعطيكم غير داكشي اللي كاين في مجال الموضه او لا كيف ما مشاركينه البعض الخبراء في هذا المجال. انا كنت قاسم معكم التجربه البسيطه ديالي بحكم ان شاء الله غدا نبدا هذا المشروع. كيف ما قلت لكم هاد لا كولور يمكن لكم تخدموها حتى هي بعده الالوان ديالها. تقدروا تخدموها بلو مارون كيف ما كتشوفوا، لو مارون غادي يجيها غزال. تقدروا تخدموها باللون في اللون غادا تجي حتى هي زوينه. سينون تقدروا تخدموها بلو فيغ كانار. غنحاول نوريكم شي جنات. سمحوا لي على الاضاءات تقدر تبان لكم شويه تبدلات ولا لحقاش طفات لي الكاميرا. دابا خديت غير التليفون ديالي هو اللي كنكمل به، حقاش ضروري خاصني نكمل لا فيديو. ما بقيتش عاقله فين حبست لي اكزاكتومون في هاد الثوب. نو ليسونسيال سو كو بغيت غير نقول لكم جوست بلي هاد لا كولور تقدر تخدم بالمارون، تقدر تخدم باللون ديالها، تقدر تخدم بلو فيغ كانار كيجي لو ستيل ديالها زوين. تقدر تخدم بهاد لو بلو هذا كيجي متناسق معاه بزاف بزاف بزاف. وتقدر تخدم حتى بلو بلون كاسي. الوغ هادشي اللي كان بالنسبه لرابع ثوب معنا اليوم. توجور البنات مع هاد لو بلو اللي هو خامس لون معنا. هاد اللون كيجي غزال بزاف. عارفين بلي كان خرج على الموضه دابا شي 4 سنين ولا 5 سنين تقريبا. المهم انا فاش كان يلاه خرج كنت خديتو درتو جلابه وخيطتو بالمارون وكنت سافرت فيه لمصر. ما كانش كيسولني عليه تمايا فريمون كنحمقهم اللون وحمقاتهم جلابه. عارفين بلي الجلابه ديالنا فريمون البنات ما كاين ما احسن منها. الوغ بالنسبه لهذا اللون هذا كيجي مع البشره السمراء شويه، مي كيجي مع البشره البيضاء بزاف بزاف بزاف. كيف ما قلت لكم انا كنت خدمته بالمارون، صفيفه بالمارون، خدمه المعلم، وكنت نبتو بالحجيرات وطرس. سينون تقدروا تخدموه بلورانج كيف ما كتشوفوا راه كيجي غزال مع هذا لورانج اللي كيبان لكم هنايا. تقدروا تخدموه بلو بلون كاسي، تقدروا تخدموه لون بلو الا بغيتوه فريمون سامبل. سينون تقدروا تخدموه حتى بلو جون. هذا الستيل كيجي زوين بزاف، وكنصحكم البنات انكم تاخذوا هاد اللونين. بالنسبه للبشره ديالها بيضاء راه كيجيها كيحمق. نمشيو للالوان اللي شويه جريئه. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا هاد لو روز. انا ما كنخاف من الغوز، ما عرفتش علاش كيحمقني كيف ما كتشوفوا ديما معايا في لا فيديو. انا البيت ديالي صابغاه بالغوز، بوشطه التليفون عندي بالغوز. مي كنخاف نزعم على هاد لي كولور. نقدر نلبسو في تكشيطه ولا في قفطان، مي في جلابه ما عرفتش، ما عنديش الزعامه شويه. هاد لا كولور هادي كيف ما كنعرفوا خلاص الغوز كيجي مع البشره الكحله كاع، وكيجي مع البشره السمراء، كيجي مع البشره البيضاء، ولكن كيبقى على حسب الشده ديال اللون. كيف ما كنقولوا البشره اللي كتكون سمراء من الاحسن انها تلبس لي كولور اللي كيكونوا نيود، بيج، بلون كاسي، روز بيبي، داك اللون سميتو كاشير. المهم كيجيو مع هاد الالوان كيحمقوا، كيخصها فريمون لي كولور اللي كيفتحوها. مي بيان سور الا كان فشي عرضه ولا شي حاجه ما فيها لبس لازم انه يزعم. هاد لو غوز هذا حتى هو كيف ما كتشوفوا معايا تقريبا كاع الالوان البنات دخلت لكم فيهم المارون، لحقاش المارون فريمون كيجي تقريبا مع كاع الالوان. الوغ هاد الغوز تقدروا تخدموه بالمارون، تقدروا تخدموه بشي غوز دون كولور اللي فاتحه شويه، تقدروا تخدموه معايا ما بغيتو، مي على حسب الواحد واش غادي يزعم عليه اكزاكتومون ولا لا. هنايا بالنسبه لسابع كولور عندنا هو هاد لو فيغ هذا. هاد الخطيطه كيجي زوين بزاف في اللبسه. هذا سي با هذا ستان فيغ لي فيغ كانار، غير ما بانش مزيان في الكاميرا. ها هو لو فيغ اللي العادي. المهم انا نهضر لكم على هاد اللون هو الاول. هاد اللون كيجي مع البشره السمراء، كيجي مع البشره البيضاء، كيجي مع البشره الحنطيه. بيان سور كيف ما قلت لكم البشره الحنطيه كيكون عندها افونتاج انها تقدر تلبس كاع لي كولور تقريبا هي والبشره البيضاء، ولكن هذا كيجي بالنسبه لي انا كيجي اكثر مع البشره اللي كتكون سمراء. كيجي ستيل ديالو زوين دائما. ما نحتاج نقول لكم انكم تقدروا تخدموه باللوينات اللي بغيتو. نيت الام ديالي عندها خدمه لون في اللون، وكيجي تري كلاس في اللبسه، كيجي غويال. خلاص حنا كاملين عارفين بلي لا كولور الخضراء ولا لون فيغ سون كولور اللي فخمه. المهم هماويه كيف ما كنقولوا.
هذا اللون حتى هو كيجي زوين بزاف. يمكن لكم تخدموه باللوينات فريمون كتزعموا فيه في اللوان. تقدروا تخدموه بالصفر، الصفر فريمون داك المشعشع كيجي زوين بزاف. تقدروا تخدموه باش ما بغيتو، مي على حسب قلت لكم اللوان اللي غادي يجيو مع لا كولور ديال البشره ديالكم. وحتى ديجا هذا اللون اللي غامق من الافضل انه يتخدم بلون اللي شويه بارد. بالنسبه لهاد لا كولور شغل البنات كتجي زوينه بزاف، كتجي حتى هي مع البشره السمراء، كتجي مع البشره البيضاء. كيجي ستيل ديالها زوين بزاف. كاين الناس اللي كيبغيو يخدموا بلو روز، داكشي ديال ديال الزياده. كاين اللي كيبغيو يخدموه بلو روز، كاين اللي كيبغي يخدموه اللون في اللون. كيجي بالمارون كيحمق بزاف هذا اللون. يقدر تخدموه بالنوار. تقدروا تخدموه بالبلون كاسي. البنات فين ما تلفوا في شي لون، فين ما تلفوا خدموه بلونو ولا بالبلون كاسي، راه كيجي تري كلاس وكيجي انيق بزاف. اخر لون معنا اليوم هو هذا لو موف. شوفوا لا تيكستور ولا شوفوا لا كولور ديالو كيفاش كتبان كتحمق في الضوء. فريمون زوين بزاف هذا اللون، انا تيعجبني. لو موف كيبقى تري كلاس وكيبقى انيق بزاف. هذا اللون كيف ما قلت لكم بنات هذا كيجي مع البشره البيضاء بزاف بزاف بزاف. كيجيها كتحمق، كيبين كيبرز ليها الانوثه ديالها وكيبرز ليها المعالم ديالها. كيجي حتى مع البشره السمراء مي كيبقى على حسب اللون اللي غادا ندخلو فيها. سينو هذا اللون كيف ما قلت لكم البنات تقدروا تخدموه بالبلون كاسي، تقدروا تخدموه باللون ديالو، تقدروا تخدموه بالدوغي كيجي كيحمق بالدوغي مع الشيمات هكا صافي. سينو كاين الناس اللي كيقدروا يخدموه حتى بالصفر، هذاك الصفر اللي فريمون عاطي العين. كيجي الستيل ديالو زوين. مي بيان سور انا وريتكم الالوان كاملين اللي عندي، الالوان كاملين اللي تقدروا تخدموا بهم. وان شاء الله الا عجبتكم هاد لا فيديو راه غادا ندير لكم منها جزء اخر. ما ننساش نفكركم دابا قبل ما نسالي لا فيديو الناس، ما ننساش نفكركم اللي اول مره كتشوف القناه ديالي واللي بغات افكار اخرى ان شاء الله واللي بغات تعاطف معايا واللي تبدا معايا المشروع ديالي من الاول، ما تنسيش انك تشتركي معايا في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي غادي نخليه لكم دابا في اسفل الفيديو، وغنخليه لكم في الجنب ديال الفيديو، وتفعلي الجرس باش هكا توصلي معايا بلي نوتيفيكاسيون. الوغ كيف ما قلت لكم الناس هذا كيكون اخر لون معنا اليوم. ان شاء الله كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم ونالت الاستحسان ديالكم، وما درت معكم 9 ديال لي كولور اللي زويونين وكيجيو غزالين وانيقين كيف ما كتشوفوا ها هما هنايا. الوغ اليوم درت معكم هاد لي كولور اللي كيجيو زويونين وكيجيو غزالين وانيقين وكيحمقوا. بالنسبه ان شاء الله الاشكال ديال الخياطه نقدر نخليهم لكم في الجانب ديال لا فيديو ضروري ان شاء الله. يلا البنات ما نطولش عليكم بزاف، كنضرب لكم موعد فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش تخليو ليا بزاف ديال لي لايك لا عجبتكم لا فيديو باش تشجعوني باش نزيد نعطيك ان شاء الله في المحتوى ديال القناه. يلا بسلام عليكم، في امان الله وبوسه كبيره لكم.